السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا فارياسيون دو فيتاس ديال ان موتور مونوفازي باستعمال ان فارياتور دو فريكونس تري فازي. الكابل داليمونطاسيون ديال الموتور ديالنا فيه ثلاثة ديال لي فيل، الاول ديال الفاز، الثاني ديال النوتر، الثالث ديال لا ميز على الطير. اما الفارياتور دو فيتاس ديالنا فيه ثلاثة ديال لي سورتي، فيه اليو في و دبليو. هاد ثلاثة ديال لي سورتي هما اللي كيخرجوا ليا 3 فاز وكنصيفطوهم لان موتور تري فازي. دونك ها هي لا سيتوياسيون قدامكم، عندك ان فارياتور اللي كيخرج لك ان ريزو تريفازي وعندك ان موتور اللي كيقبل اون سورس مونوفازي. اول حاجه نديروها الشباب وهي نشوفوا المعطيات اللي عندنا في لي بلاك سينياليتيك ديال لي دو كومبوزون ديال الموتور وديال الفارياتور دو فيتاس، وبالخصوص لا طونسيون اي لو كورون. نشوفوا لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. الموتور عندي لا بلاك سينياليتيك فيها 220 فولت 0.5 امبير. دابا نشوفوا الفارياتور دو فيتاس. الفارياتور دو فيتاس فيه 240 فولت 3 امبير. بالنسبه لي طونسيون ما كاين باس، 240 مع 230 ما كايناش شي ديفيرونس اللي كبيره. اما بالنسبه لو كورون، الفارياتور دو فيتاس ديالي يقدر يوصل ليا لو كورون دو سورسي حتى ل 3 امبير. اما الموتور ديالي يلاه كيقبل 0.5 امبير ملي كيكون خدام اون شارج، وهذا هو الاشكال الوحيد اللي باقي هو ديال الكورون. بالنسبه لي فارياتور دو فيتاس فيهم اون اوبسيون ديال لو كورون دو سورسي. كتقدر تدخل الفارياتور دو فيتاس كتقول ليه لو كورون دو سورسي ديال هذا الموتور هو 0.5 امبير. الا فات ليا الموتور 0.5 امبير قطع عليه لاليمونطاسيون. ندوزو دابا لا بارتي كابلاج، ابري نشوفو كيفاش نديرو لا كونفيغوراسيون ونديرو لي زيسي ديالنا. الموتور ديالي غادي ناخد الفازون نوتر ديالو ونديرهم في لا سورسي ديال الفارياتور دو فيتاس. بالنسبه للفارياتور دو فيتاس قلنا باللي كاينه فيه يو في دبليو في، غادي ناخذوا جوج ديال لي فاز، غناخذوا يو في اولا في و دبليو في اولا دبليو في و يو، اللي خديناها ماشي مشكل. دونك حنا في هذه الحاله غناخذوا اليو و الفي. كملنا الكابلاج ديال الفارياتور مع الموتور، بقى لي غير ندخل لاليمونطاسيون باش نقلب على لوبسيون ديال الكورون دو سورسي. بسم الله. الفارياتور ديالي ها هو اليمونطي، مافيش ليا زيرو في لا فريكونس دو سورسي لحقاش باقي ما عطيتوش البوطون مارش. دونك كاع لي فارياتور دو فيتاس خاصنا ضروري ندخلو فيهم لو كورون نومينال ديال الموتور. بالنسبه ليا انايا خدام فاري سبيد في اس اس ديال اومرون، غادي نمشي نقلب على لوبسيون رقم 36. دونك هنايا غادي نبقى نوريك على هاد الزرقاء حتى نمشي للبروغرام، وهنا غادي نبقى نهبط حتى نهبط ل 36. غادي نفاليدي. هنا نطلع ليا 3 امبير بار ديفو، غادي نهبطها ل 0.5 كيف ما شفنا في لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. دونك 0.5 ونفاليدي ونرجع للفريكونس. هنايا غادي نعطيه 50 هرتز بالبوتونسيومتر. نتوكلوا على الله ونديرو ران. ها هو الموتور ديالي كيديماري بروغريسيفمون على حساب هذيك لا بونط داكسيليراسيون اللي شفنا في الفيديو اللي فات. الموتور ديالي دابا داير ب 50 هرتز. نقدر دابا نبدا نفاريي في لا فيتاس، نقص منها. فوالا هو الموتور ولا كيفاري لا فيتاس ديالو. نقدر نزيد، ما كاين حتى مشكل. غندير ستوب، الموتور ديالي كيوقف. هاد ليسان الاخر كنا ماليمونطين فيه الموتور ما بين يو و في ديال الفارياتور دو فيتاس. درت واحد الموديفيكاسيون دابا وليت داير الموتور ما بين يو و دبليو في، غير باش بعض الاخوان ما يقولوش راه الفارياتور دو فيتاس ديالك سي ان فارياتور دو فيتاس ديال لي موتور مونوفازي. غنديرو ران. ها لا فريكونس غادا كتطلع على حساب هذيك لا بونس داكسيليراسيون، والموتور ديالي غادي كيطلع حتى يوصل لا فيتاس نومينال ديالو. غندير ستوب والموتور كيوقف. وهذا اخر اسي ما بين هاد المره في و دبليو في. ها هو الموتور ديالي غادي كي اكسيليري حتى يوصل 50 هرتز بطبيعه الحال. الا درت ستوب غادي يوقف.
اذا بخلاصه الموتور كيحتاج ليا 230 فولت باش يتاليمونطا، وعندي ان فارياتور تريفازي اللي كيعطيني ما بين الفاز والفاز 240 فولت. غادي ناليمونطي الموتور ديالي ما بين دو فاز ديال الفارياتور دو فيتاس، ا كونديسيون كو غادي ندخل الفارياتور دو فيتاس ونقلب على اوبسيون ديال الكورون نومينال ديال الموتور وندخل هذاك الشيء اللي كاين في البلاك سيناليتيك. في الحاله ديالنا درنا 0.5 امبير دخلناها للكونسول ديال الفارياتور دو فيتاس. سي بيان، درنا لاسي ديالنا ران، بدينا كنطلعوا في لا فيتاس باش نشوفوا واش بالفعل كيدير لك لا فارياسيون دو فيتاس ولا لا. ها هو كيدور ليا دابا بون فريكونس ديال 21 هرتز اولا 22 هرتز. الا طلعتها غادي تزاد في لا فيتاس، ولا نقص منها غادي تنقص. دونك ها هو موتور مونوفازي كندير ليه لا فارياسيون دو فيتاس ديالو بفارياتور تريفازي. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف. السلام عليكم ورحمه الله.